سادسا، قد تظنها نبتة، لكن في الحقيقة هي حشرة شديدة السمية. سابعا، إذا رأيت اسم أشرف الخلق فصل عليه ولا تنسى اللايك والاشتراك. تبدو حشرة الألفية هذه مخيفة جدا. ثامنا، قد لا تفرق الأسماك بين الفريسة وإصبع الإبهام. تاسعا، لا تكف الديكة عن افتعال المشاكل مع الحيوانات. 11، يريد الرجل الوصول إلى سيارته، لكن ليس هذا اليوم. ترى ماني خايف. 12، بعض الحيوانات قد تربكك بتصرفات غير متوقعة.